زعكه عليهم. اليوم الفيديو مع ماما برا. ياك ماما؟ فين غادي؟ غادي واحد الرزق تاع البيض تاع اللي جاب الله اليوم. اليوم ان شاء الله. واش غديري عاوتاني ماما؟ غادي نحط واحد الحضينه. شحال ماما ما شاركنا نحطوا الحضاين ديال الدجاج والتخراج وداك الشيء. نشارك معاهم. هذاك البيض. البيض تاع الوز كيتحط على الدجاج. كيتحط على الدجاج، البيض تاع الوز كيتحط. اليوم ماما غدير معنا، غدير واحد التجربة. تجربه وتخرجوا نتوما معايا. ان شاء الله غندير واحد التجربة وغادي تشوفوها. شوفوا شحال جاب الله تاع الرزق. اليوم برا. ان شاء الله. ان شاء الله تبارك الله. ان شاء الله. بسم الله. تبارك الله. قل اعوذ برب الفلق. بسم الله. عاودي لي بحيبي حد اخرين. ان شاء الله فيديو على برا غتحط الحضاين، حيت شحال ما حطات اصلا كان جانا المرض، كان جا المرض. شحال ما بقينا. يعني بزز باش شرات الدجاجات باش عاودت بحال حياة. هنا في وهنايا ماما غادي تعزل لينا البيض. هذا ديالاش؟ هذا ديال الحجل. غتحطي ديال الحجل. غنحط الحجل ندير عاد التجربة هذا. تجربه ان شاء الله، وملي تخرج لا خرج. انا عمرني ما حطيته. غنحط الحجل ونحط البيبي ونحط الوز حضانة وحده. حضانة وحده. اول تجربه غديريها. غندير 5. ها هما 5 بيبي. و5 حجل وغندير 5 وز. 5 وز. 4 وز. 4. ديري 15. كمل. لا ما نحطش الفرد. مزيان. ماشي مزيان. لا. ايوا. تكون حضانة مقاده. يعني ديري 14. 14. والله يجعل فيها البركة على الله. راه شحال ما قرقناه، شحال ماما صافي من كثرة ما كيموت. من كثرة ما كيموت ليها. جاو الفلاس لما كيكبروا ويموتوا. جاويت ما خليت كدرت. باش مات لي طلع لي الزعاف. وانا قلت لها راسي انا باركه في العروبية وعندي محتوى تطلع بيش غنبقى باركه ندير. ما ندير بعدا بغيت نديو بنياتي بيضات نجودوا بهم على الجواد بحالكم لا جا شي واحد ونطيبوا منهم نبيعوا منهم شي نجيبوا البيض وحنا دايزين. هذاك الشيء. ايوا بسم الله. صافي دري تحوليها من هنا. ما تحولش هي. شوف الدجاجة فين قارقه وغادي تمشي تخشى عندها. صيب شي حنش. كلشي ممكن يا ماما، والله كلشي ممكن. بسم الله بسم الله. ديري ماما ما هنا باش تقدري ملي تبغي تقرقي وداكشي تقرقي على خاطرك. حطيت ليها الماء. عندك ماما كتقلب على الحناش. دابا حطيت ليها الماء حيت كانت قرقت لقيت بلاصة اخرى وحولتها وربطتها. بسم الله بسم الله. هنا كيف قلنا غادي تخلط ها هو البيبي والحجل، ها هو الوز، والوز، ها هو الوز. وان شاء الله يا ربي يخرجوا كاملين مع المشاهدين تاعهم معانا، حيت كل شهر شهر. شهر. المهم شهر هذا باش كيخرج، ماشي بحال الدجاج 21 يوم. شهر بيبي شهر، الدجاج شهر، الوز شهر. علاش لاقيتهم مع بعضياتهم؟ والدجاج 21 يوم ياك ماما؟ الدجاج 22 يوم. 22 انا نقص معاه. الا كانت الدجاجة قلابة مزيان 21 يوم، 20 يوم على الحال سخون كيخرج قبل. كيخرج قبل. بسم الله. شوف هنا غتبدا تقاد فيه بوحدها. هانتوما شوفوا هنايا. هنا لا عقلت ولا التجربة اللي كانت دارت ماما في الفيديو. المهم خرجوا بيبيات وحجيلات والوز ما خرجش، ما خرجش الوز، خسر ما خرجش. كانت حطيتي الوز، حطيتي الوز والحجل والبيبي. خرجوا البيبيين وخرجوا حجيلات والوز والوز خسر ما خرجش. الحجيلات خرجوا مع 5، ماتوا منهم 3، بقاو 2. المهم الله يجعل البركة هادشي اللي كاين. يلا.